السلام عليكم حبايبي واصدقائي واحبائي، كلكم على راسي، ودائما اخوكم الصغير انمار الزين. اجيناكم اليوم بمقطع جديد، مقطع مختلف عن كل المقاطع اللي مرينا بيها سابقا. مقطع اليوم رباع او افهمكم. طبعا علاوي قال لي اسوي مقلب بيك، قلت له لا مقالب ما احبه. فهسه اني راح ارجع لك المقلب يا حبيبي يا علاوي، وانا شكرا لك على هاي الفكرة، بس شاهد الله علاوي ما يدري، يعني مو تقولون اتفاقية وهاي، متفقين اني وولد صديقي نسوي مقلب. اليوم سبت الساعة 9:20، اروح الساعة 12 اللي هو هسه بالشارع اكيد، فما اقدر احسس اليوم. هو حتى خابرني قال لي اليوم اكو مقطع، اكو مقطع اليوم راح نصور، قلت له لا اليوم ماكو، اجل على السبت الاخ. قال لي مو توقف القناة، قلت له عادي، بس يا هلا يا حبيبي على مودك ما راح اوقف القناة، راح اسوي مقلب بيك. هسه الساعة 9:15 قلت لكم راح احضر الكلايش مال تصوير ونتجه العلاوي على مود. ليش احكيكم التفاصيل؟ تجي العلاوي، يلا يلا روح. طبعا احنا وماخذين ويانا مال التصوير، وكما عندكم الساعة 12 اروح، الساعة 12، وان شاء الله المقطع يعجبكم، وان شاء الله علاوي ما يرزلنا وما يقتلنا. يلا نروح العلاوي بعدين اسولفكم هناك. اهلين اخوي علاوي يومك بس ترى وين يسوون تجارب ايش بينا؟ تعال بتصل، تعال تعال بالكم. ترى علاوي جذوج بس عادي. اليوم حاسبكم لا هسه طلعنا مني. ارجع بالكاميرا، ارجع بالكاميرا، ارجع بالكاميرا، ارجع. الله اكبر الله اكبر. ويا الاذان راح اغرق، ويا الاذان، ويا الاذان، ويا الاذان. ارجع لي بالكاميرا، ارجع لي بالكاميرا. جاري جاري. طبعا هذا زاهي درجة أولى هذه. لا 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 شوية. صار اكبر شيء، صار بالازرق. شاهد الله ما يدري، شاهد ربك. علاوي ابو حسين This is Sparta! بعد معاناة طويلة ويا علاوي طبعا، والله العظيم وانا اسف حيل والله، اعتذر اليوم ان شاء الله من عنده، بس حبيت اسوي دقة بي، هو هم راح يرد لي اياها ان شاء الله اكيد. ف يعني حر والله الحر، هسه اشوفكم الشمس، شوف الشمس هاي كلها لعيونكم ولعيون المشاهدين. الى اللقاء بحلقة.